comment يعني ما لفت لي نظري ولا بليرة، بس انه يعني بس للتوضيح. اسمعوا يا بنات، اسمعوا سمعوا. يعني ما في أحسن من كارولين وجهينة، ساعدوكي وكريمين وحبابين، وانت بخيلة وعم تعامليهم ما منيح. عن جد انك وحدة قليلة ذوق، عندك عقدة من رفقاتك قدامى بدك تطلعيها عليهم. عن جد والله انه معك حق، تعملي فيهم مثل ما عمل، بدك تطلعيها، اسمعي اسمعي، بدك تطلعيها عليهم، تعملي فيهم مثل ما عملوا معك وهن ما قصروا معك. لك يسعد دينك. لك فشلتنا خلقنا. لك يسعد دينك. اخو قاعدة فوق الفرشة، شو عم تخرفشوا انتو؟ انت شو هذا، شو اسمه؟ خلص. سميرة، بنت سميرة. لا ما تصيري حقيرة، ليش هيك بتحكي؟ لا يا سميرة والله مريانا ما في مننا، بس إذا أنتم هيك شايفين منيح عم تنبهونا. لا احكوا الصراحة على لا لا لا، العالم تفكر صح. لا لا عن جد والله ما في منها، ونحن بنحبها كثير وما أنا بخيلة أبدا. إلى شي 3 سنين جابت لنا بس سندويتش شاورما، من 3 سنين لهلا. يا أم بس دقيقة، الشورت اللي لبسته أنا شاريت لكم إياه هدية، تمام؟ عم جيبوا الشورت. كلي هاو يخرب بيتك من حالك حبيبتي. نزلتكم لما أنا بس دقيقة، أنا نزلتها عملت لها shopping بالمول. شو الشورت؟ أعطوني كل هدايا جبت لكم إياها. أعطيني كل هدايا جبت لك إياهم، يلا نشوف. دقيقة بس. هي من مين جاب لك إياها؟ أنت حبيبة قلبي. لك يقبرني أنت. I love you. خذوا كل أغراضي. I love you. I love you. يا جماعة بعرف أنا سحبت عليكم فجأة على السناب، بس حاليا قاعدين هي القعدة شايفينها هون، بدي أغطي التليفون لأنه كارولين عم تشتغل شغلة لألنا أنا وجوجو كتير ضرورية، فعنا شغل كتير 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 كتير. شوفوا حتى عيني أنا لازم أروح على دكتور عيون، قررت، حاسة كتير محمرة، المهم عيني محمرة. المهم عنا شغل كتير فسحبت عليكم لأنه الوقت ضيق صار، وصار عندي ضغط شغل، فهلا عندي شغل معهم، وبس أرجع على البيت عندي شغل لحالي، فيا الله ييسر. بدهم ينزلوا بتايلاند او ينزلوا بماليزيا. الاتحاد قادرة تسافر من دبي على استراليا من دون ما تنزل. هلا اول شيء بنسال قبل ما تخرفشي. كنت مسافرة فيها انا ولي جدبان. هل الاتحاد يلا مسافرة فيها بيروح؟ خالتي اجت فيها من كم يوم حاج تخرفشي على ابو ظبي. كيف ليش سكتوا قديش ما عم تفهم انه ما عم تفهم هي. ايه شو حاج تقولي؟ direct direct بس دقيقة دقيقة direct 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 مشانك لانه لا لا بقى تقولي ما بفهم، بفهم اكثر منك، لا بقى تحكي ما بفهم وخلاص. لا بتفهمي. ليش تعملي حالك خلص. لا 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 بتفهمي انت. لا ما اخباها، قاعدة عم تحكي بتخرف الشغلات ما أنا صح. خلص الله يوفقك. اسمعوا نحن هلا هيك كل مرة بدنا نتخانق هي الخناقة direct direct ما بينفع. يا جماعة عندي شغل أنا بالبيت. شو طلع معك؟ بيروح بس من وين؟ لا ده من دبي او ابو ظبي. يلا أنا فيني صور لكم كارولين. بيروح مثل سيدني وملبون. okay العربية ما بتروح. يمكن هي ما بدها، مو لانه مو هي ما الطيارة ما تتحمل الطيارة. كيف يعني ما بدها جوجو؟ الشغلة مو على كيفها انه هي ما بدها، قررت ما بدها هي. الله يوفقك بالمنطق حبيبي. أول شي بالعادة وقود ما بتساعد، أنا طيارة صغيرة العربية هي أولا. ثانيا ما بتتحمل بالجو تبقى هالقد، لازم تنزل تستريح لأنها ضعيفة. تخيل حتى الطيارة بتستريح وأنا لا. شو طلع معك؟ لا ما عم بسأل على هذا الموضوع. جو اسمعوا، دقوا دقوا لحدا يشهدوا، الله يوفق، دقوا لرجاء يشهدوا. الو ليك بدي اسالك سؤال. شو بدي اسمع؟ قولي له بتشبهها هي لهي؟ شو بتشبهها هي انت لهي؟ عم تقول انت بتشبهها هي. انت اسالي. ما فهمت. ايه اسالي. رجاء سؤال. هل نحن بنعرف، انا ما في لاز... ما يعني من دون شك الامارات، طيران الامارات number 1 ومع القطري number 1. صح. okay انا عم بسأل، عم بقول لها لجوجو والاتحاد انا بضمن لإلها، هي عم تقول لا الاتحاد. الاتحاد للامارات. ايه بعرف، بس قصدي انه انا من حيث انه الامان والقوة الطيران انا بضمن. شو حكى، شو حكى، شو حكى روجيه على الاتحاد؟ شو حكى على طيران الاتحاد؟ روجيه شو حكت على طيران الاتحاد؟ عم قول منيحة، يعني أنا طلعت فيها من لبنان على دبي، منيحة كثير. طيب. مبخحت لا، البخعة. ما انبخت، ما انبخت، بتسألي سؤال لا هي تاني. ما أنا، هي معلومة. يلا.